نتمنى تكوني مسلمة وتامني بجميع الانبياء. كنشوف باللي انت غتكوني في جهنم، وانا خايف عليك بزاف. لا اعتناق الاسلام لازم يتجاوب على سؤالين. بدك تعطيني اضافه اضافها محمد، بدك تيجي تقول لي تمم مكارم الاخلاق، هذا كلام فلسفي انشائي لا معنى عميق له. شو كان ناقص بمكارم الاخلاق وتكمل؟ انا بدي شيء الهي، يعني المسيح لما اجى اعطانا عهد النعمة ورفع عننا الطقوس وكمل بالصلب والفداء. موسى لما اجى اعطى الشريعة والوصايا ما كانت موجودة قبله. رقم 2، لاتبع نبي او رسول معين لازم يكون احسن مني. كيف بتقدر تتبع نبي هو سبى وغزا ونكح؟ لانه الاسلام هو محمد، ما بدنا نضحك على بعض. جاء محمد ليصحح ما حرفتموه. بدك تعطيني دليل التحريف، اعطيني الانجيل الاصلي لحتى نحن نفهم شو تحرف منه. بدنا نحكي بادلة.